كل عام وانتم بخير كمحطة، وكل عام والشعب الأردني بخير وشعب فلسطين في فلسطين الله يكون معهم، وإن شاء الله ربنا بيحررهم، ومن ثم للأمة الإسلامية والعربية كلها تكون بخير ويعم السلام على الجميع. وسلامي لكل أبناء أسرتي وأخواني وأولادي وزوجتي، كل عام وانتم بخير. بمناسبة العيد نقول يا ربي يعيد علينا وعلى جميع بخير وسلامة، ويهدي البال وييسر الحال، والله يا رب ان شاء الله تخف هالازمات والحروب في المنطقه، وان شاء الله كل عام وانتم بخير. كل عام والشعب الاردني بخير. كل عام وانتم بخير بمناسبه عيد الاضحى المبارك، وبحب اهنئ الوطن وقائد الوطن بمناسبه عيد الاضحى المبارك، وربنا يرحم الشهداء ويصبر اهاليهم ويحفظ البلد ويديم علينا الامن والامان تحت ظل سيدنا حضره صاحب الجلاله المعظم. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير والشعب الاردني بخير والمواطنين بخير، وبحب اهني الوالد والوالده والشعب الاردني جميعا بمناسبه العيد. كل عام وانتم بالف خير يا رب، وان شاء الله يا رب يظل الاردن دائما بالف خير، وبحب اهدي جلاله سيدنا وللعائله الهاشميه كامله، واحكي لهم كل عام وانتم بالف خير يا رب، والله يخليكم دائما ويخلي الاردن ويحمينا اياها يا رب. عيد مبارك.